عايزك تركز معايا بس في الرقم ده. معدل الإجمالي المبيعات 4,500,000. اتفرج كده، ده متجر من أحد المتاجر اللي احنا شغالين عليها. زي ما انت شفت كده 4,500,000 مبيعات. ده الرقم اللي خرج من متجر واحد، من متجر أنا عملته بنفسي على منصة مجانية، وبيع فيه منتجات مش بتاعتي، منتجات من تاجر وأنجزني. وده كمان مش عندي شركة، مش عندي مخزون، مش عندي موظفين، عندي متجر بس وعندي استراتيجية، وده كل اللي انت محتاجه. في الفيديو ده هحكي لك القصة كاملة من الصفر، واشرح لك بالتفصيل على القناة في الجزء العملي ازاي بنيت المتجر ده، وازاي ربطته بمنتجات تاجر وانجزني، وازاي حولته لمصدر دخل بالارقام دي. فخليك معايا لنهاية الفيديو عشان كل تفصيلة في الفيديو ده هتحتاجها. ولكن قبل ده خليني ارجع لك للبداية. انا كنت اصلا شغال في تسويق بالعمولة بشكل عادي، بوست على فيسبوك، رابط، واستنى، وكان النتائج محترمة. بس حسيت ان في حاجه ناقصه. كل اوردر كان بيحتاج مني شغل كتير، اتابعه يدوي، ابعت تاكيد لي، اتابع الشحن، ارد على اسئله العميل من جديد كل مره. وفي يوم واحد صاحبي قال لي طب ليه ما تعمل متجر بدل ما انت عمال بتبعت بوستات متفرقه؟ سالته هعمل متجر ازاي وانا اصلا بتاجر في منتجات مش بتاعتي؟ ولكن رده قال لي مش لازم تكون منتجاتك، اعمل متجر واعرض فيه منتجات تاجر وانجزني، وخلي كل حاجه منظمه في مكان واحد. دخلت فعلا ادور على الموضوع ده، ولقيت منصه اسمها ايزي اوردرز. لو ما تعرفش ايزي اوردرز هتلاقيني سايب لك شرح المنصه دي بالتفصيل في الوصف، وطريقه تفعيل المتجر بتاعك، وكمان هيظهر لك هنا في الايو اللي فوق. من اللحظه دي كل حاجه اتغيرت. ولكن ليه ايزي اوردرز بالتحديد؟ قبل ما احكي لك الباقي خليني اشرح لك ليه اخترت المنصه دي اصلا. لان ببساطه ايزي اوردرز منصه مصريه بتساعد اصحاب المشاريع والمتاجر على اداره الطلبات والتواصل مع العملاء، وده من غير ما يكون عندهم خبره في التقنيه او اي حاجه. واهم حاجه فيها انها بتتميز بنموذج عمل فريد بيعتمد على العموله بدل الاشتراكات الشهريه. يعني هو مش بيجبرك ان انت تشترك عنده بشكل شهري عشان تبدا تشتغل على المنصه بتاعته، وده افضل خيار مثالي للمبتدئين. يعني بدل ما تدفع اشتراك ثابت كل شهر زي منصات تانية لا داعي لذكر اسمها، بتدفع نسبة بسيطة بس لما تبدأ اوردراتك تشتغل. بمعنى ان المنصة بتوفر لك باقتين. اول واحدة فيهم بتفتح متجر مجاني مدى الحياة ومناسب للمتاجر الصغيرة، وتاني حاجة باشتراك شهري بدون عمولة على المبيعات، وبتناسب المتاجر اللي بتدخل اوردرات بشكل كبير. خليني اكون صريح معاك، انا بدات بالباقه المجانيه بالكامل من غير اي مصاريف بدايه. وكمان البرنامج مش بيفرض قيود على عدد الزيارات مثلا اللي بتيجي للمتجر، على عكس منصات تانية. السؤال الاهم هنا ازاي ربطت المتجر بتاجر وانجزني؟ دلوقتي الجزء اللي هيوضح ليك ازاي الفكره شغاله بالظبط. اول حاجه عملت المتجر الاساسي على ايزي اوردر، بمعنى اني دخلت على الموقع وضغطت على انشاء حساب، وده ما بياخدش 5 دقايق وانا شرحه لك قبل كده. مليت البيانات وكملتها، ودي بتبقى بيانات بسيطه جدا زي اسم المتجر ونوع النشاط ورقم التليفون، والعمليه دي كلها ما بتاخدش منك 10 دقايق. تاني حاجه اخترت قسم لكل منصه، بمعنى قسمت المتجر بتاعي لاقسام منفصله، اسم للمنتجات من تاجر وقسم للمنتجات من انجزني، وكل قسم في الموضوع ده بالوانه وفئاته الخاصه من غير اي تدخل بينهم. وده خلى العميل يدخل المتجر عندي ويلاقي كل حاجه منظمه مش متجمعه بشكل عشوائي. تالت حاجه ربطت طرق الدفع والشحن. المنصه هنا بتدعم ربط المتجر بوسائل دفع مختلفه، وده سهل عليا اني اقدم للعميل وسائل دفع مختلفه. وبخصوص الشحن، لان المنتجات اصلا من تاجر وانجزني، فكل منصه كانت بتتولى الشحن بتاعها، وانا كنت بس بحدد سعر الشحن الظاهر للعميل في المتجر بما يتوافق مع كل منصه. رابع حاجه ربطت السوشيال ميديا بالمتجر. المنصه بتتيح برضو الربط المباشر مع انستجرام واتساب لاستقبال الطلبات بسهوله. يعني اي حد بيشوف المنتج على فيسبوك او انستجرام بيدخل المتجر مباشره ويكمل الاوردر من غير اي تعقيد. ولكن هتيجي تسال نفسك دلوقتي ازاي انا تابعت الطلبات والارباح؟ والسؤال ده اللي اي حد بيساله، ازاي تابعت كل ده من غير ما يضيع اي وقت ليا؟ المنصه فيها تنظيم وتتبع تلقائي للطلبات، وده بيساعدك تعرف حاله كل طلب في لحظته. يعني اي اوردر بيجي على المتجر بتشوفه فورا في لوحه التحكم، وبتعرف هو في انتظار التاكيد او بيتشحن او وصل للعميل. وكمان قدرت اشوف تحليلات دقيقه من خلال منصه الاداره واتابع سلوك العملاء، وبناء على ده عرفت احقق مبيعات اكتر في وقت اقصر. وده الجزء اللي خلاني اعرف ايه المنتجات اللي بتتباع اكتر من تاجر وايه اللي بتتباع اكتر من انجزني، واركز جهدي على المنتجات الناجحه. ودلوقتي الاستراتيجيه اللي وصلت بيها لاكتر من 4,500,000 مبيعات على المتجر. دلوقتي الاستراتيجيه الحقيقيه اللي فرقت معايا، اول حاجه المتجر بتاعي مش بديل عن المحتوى،
ولكن هو امتداد ليه. بمعنى اني كنت بعمل فيديوهات ومحتوى على السوشيال ميديا زي ما بعمل دلوقتي في القناه بالظبط، بس بدل ما احط رابط واحد كنت بحط رابط المتجر كله. بمعنى ان العميل اللي بيدخل المتجر مش بيشوف منتج واحد، بيشوف عشرات المنتجات منظمه، وده بيزود فرصه انه يشتري اكتر من حاجه في نفس الزياره. تاني حاجه، استخدمت اقسام المتجر زي المتجر الكامل. بمعنى اني بدل ما اعمل بوست لكل منتج لوحده كنت بعمل بوست بعنوان افضل 10 منتجات الشهر ده، وكنت بوجه الناس للمتجر كله، ده ضعف عدد المنتجات اللي بتتباع من كل زياره واحده. تالت حاجه، اني راقبت الارقام وقررت الناجح. من التحليلات في لوحه التحكم كنت بشوف اي منتج من تاجر واي منتج من انجزني بتتباع اكتر، وبدل ما اوزع جهدي على كل المنتجات بالتساوي ركزت اعلاناتي ومحتواي على المنتجات اللي بيانات المتجر بتقول انها ناجحه. رابع حاجه، الثقه في المتجر اعلى من الثقه في بوست عادي. بمعنى ان العميل لما بيدخل متجر منظم واشعاره والوان واضحه بيحس فعلا انه بيتعامل مع بيزنس حقيقي مش بوست عشوائي، وده زود نسبه الشراء بشكل واضح جدا مقارنه بالبيع المباشر من السوشيال ميديا بس. ولكن يبقى السؤال الاهم هنا، الارقام عبر الوقت. بمعنى الرحله الحقيقيه في الارقام كانت ماشيه ازاي؟ فخلينا اكون صريح معاك، في تطور في الارقام. ال4 مليون ونص دي مش جت في شهر واحد، جت من تراكم شهور من الشغل والتحسين المستمر. يعني عايز اقول لك في الاول المبيعات كانت بسيطه جدا وانا لسه بتعلم ازاي انظم المتجر صح، ولكن بعد ما فهمت ازاي اربط الاقسام واستخدم التحليلات الارقام بدات تتغير بشكل واضح شهر بعد شهر. والعامل الاكبر في الموضوع ده اللي ضاعف النتيجه هو الجمع بين منتجات تاجر ومنتجات انجزني في مكان واحد، لان ده وسع اختياراتي قدام العميل من غير ما يحتاج يدخل مواقع تانية عشان يلاقي منتجات. وانا عارف دلوقتي انه بيدور في دماغك ليه اجمع اصلا بين منتجات تاجر وانجزني في متجر واحد، وانا عايز اقول لك ان الجمع بين منتجات تاجر وانجزني كان قرار ذكي جدا مني. والسؤال المنطقي في الموضوع ده، ليه منصتين مش واحده بس؟ والاجابه هي بسيطه جدا، كل منصه عندها قوه في نوع منتجات معين. بمعنى كنت بستخدم تاجر لمنتجات معينه وانجزني لمنتجات تانية خالص، حسب ايه المنتج اللي عملته احسن في كل منصه وايه اللي كان طلبه اعلى. والمتجر على ايزي اوردرز كان نقطة التقاء بينهم، العميل بيشوف كل الخيارات من غير ما يعرف أو يهم المنتج جاي من فين. ومهم أكون صريح معاك، ده محتاج إنك تتابع تفاصيل أكتر من البيع من منصة واحدة. بمعنى ان انت لازم تكون عارف عمولة كل منتج وحالة كل اوردر من المنصتين في نفس الوقت، وده مجهود اضافي بس النتيجة استحقت كل الوقت ده. تعال اقول لك على شوية نصايح لو عايز تعمل نفس الموديل بالظبط اللي انا كنت عامله. لو عايز تعمل متجر بنفس الطريقة دي خد بالك من النقط دي عشان ما تقعش فيها. اول حاجة لازم تبدأ بمنصة واحدة بس في الاول. بمعنى انا بدأت بمنصة واحدة وبعد ما فهمتها كويس واتأكدت ان الموديل ده شغال ضفت المنصة التانية. ما تبدأش بمنتجين دفعة واحدة وانت لسه مش فاهم النظام اصلا. تاني حاجة، نظم المتجر بأقسام واضحة من الاول. بمعنى ان العميل اللي بيدخل متجر فيه فوضى بيخرج من غير اي شراء، الاقسام الواضحة بتسهل عليه وبيلاقي اللي بيدور عليه بسرعة. تالت حاجة، خصص وقت ثابت لمراجعة الارقام. بمعنى ان التحليلات في لوحة التحكم مفيدة جدا، بس لو رجعتها بانتظام خصص يوم في الاسبوع تراجع فيه اكتر المنتجات مبيعا وعدل استراتيجيتك بناء عليه. رابع حاجه، المتجر بيحتاج محتوى مستمر عشان يغذيه. بمعنى المتجر لوحده من غير اي محتوى يوجه ليه ترافيك مش هيبيع، لازم يكون عندك مصدر مستمر يجيب زوار، سوشيال ميديا، اعلانات، يوتيوب او اي حاجه. واحنا هنا وصلنا لاخر الفيديو. الرقم اللي حكيت لك عنه ال 4 مليون ونص مش جه من حظ، جه من قرار اني انظم شغلي في متجر واحد بدل ما اقعد انزل في بوستات هنا وهنا. وزي ما قلت لك لو عايز تشوف بالتفصيل الكامل خطوه بخطوه ازاي تعمل نفس المتجر ده وازاي تربطه بتاجر وانجزني، شوف الفيديوهات اللي عندي على القناه. اللي هتعمله دلوقتي 3 حاجات. اول حاجه، هتدخل على منصه ايزي اوردرز وهتسجل فيها حساب جديد وده بياخد منك دقايق، ولو مش عارف تعمل ده هتلاقيني شارحه لك برده في القناه. تاني حاجه، سجل في تاجر وانجزني لو لسه مش مسجل وابدا اختار منتجاتك. تالت حاجه، حط في كومنتات انا هبدا متجري دلوقتي وانا هرد عليك شخصيا لو انت محتاج اي مساعده. بس كده، اتمنى يكون الفيديو عجبك، ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه عشان لسه في شروحات جايه الفتره الجايه جامده. واهم حاجه ما تنساش تشوف الفيديوهات اللي فاتت وتستنى الفيديوهات الجايه. بس كده، اشوفك الفيديو الجاي بافكار جديده. سلام.